بعد طول انتظار يا شباب واخيرا نزلت هذه الحاضنة. الصراحة كنت كثير منتظره يا طيبين، لانه ما كان عندي بالحساب صراحة هال AK يات القديمات. انا صراحة يا اخي هالخليه كانت يمكن عمرهم تقريبا الله اعلم يمكن بشيء 4 سنين واكثر كمان. okay انا الصراحة كثير متحمس شباب، ولكن قبل كل شيء لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام، وما تنسونا باللايكات واللايكات والشيرات والمشاركات وكل شيء شباب. okay باللوز bro. okay يا بسم الله. هون يا شباب عندي 25 بطاقة حاضنة مثل ما انتم شايفين فوق وبس، ولكن عندي 64 حجر، ما عندي ولا مخطط ولا اي شيء. okay بس ركزوا على الجواهر معلم باللوز. يلا نقول بسم الله وخلينا نبلش معلم. اول لف 5 ملفات جنون الطو. ايوه اضرب، روح يا ول مقلقلق ولا شلون؟ روح يلا بدنا شيء حجر مع حجر. صراحة كثير مشتاق لي زمان يا شباب، ماني حارق حاضنات معلم. ايوه هوبا اول طريق هنا معلم. صراحة هذول كل السكنات المتماسيح معلم. انا يعني خلينا على جنب، بس انا بدي هدفي معلم هالحاضنتين هذول معلم. اي يلا بدنا شيء. okay يلا بدنا قناع. اها بلش الوضع يصير زفت. اها هاي احلى قناع، اول قناع. ايه مخطط ولا شو كان اسمه يا شباب؟ والله نسيت يا جدا شو كنا نسميه. اوبا حصلت على قناع هون، مخطط تخطيط مخطط. okay نكمل. السلام عليك يا bro. ايوه جميل، نضرب هيك. يلا الله حان وقت الضرب. اوبا يا زلمة ايش بدي ثواني شوف كم قناع لازمني هون. 5 اوبا 5 5. حرق معلم، حرق ابو الحاضنة اليوم معلم. اليوم الحاضنة معلم راح اوبا قول لي يا سلام. 2 قناع ممنوع، لا 1 قناع و1 حجر. لوز اي لفون 320. يلا عليكم كيكو اضرب يا معلم. قول لي حجر معلم. okay بداية معلم ما بدنا احجار، هي عم بقول لكم احجار ما بدي، بدي اقنعة بس. اقنعة تمساح يا زلمة، شوف لانه انا ما بدي اياهم ما بيطلعوا لي يا جدك. okay بدنا ال AK والثاني معلم. ايوه يا جدك حرك. اوبا حجر ما بدنا حجر، وناخذ هدول. okay هون امنا كم صار عندنا من اللوز؟ 2 هون 4 4. okay يلا نكمل لنشوف لنشوف. ايوه يلا 320. ايوه ايوه يا اخي ما بدي تمساح ولا قناعين حلوة. اللي بعده يا معلم. أوه. لا ما بدي مشاركة، شو مشاركة؟ okay كم صار والله بل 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 بلشنا نجمع. ها بلش الحظ يضرب معنا. لا ما بدنا حجر، بدنا قناع ابو شوي، بدنا قناع ابو زينة. ايوه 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 هاي قناعين. ها لما يطلع لنا قناعين معلم باللوز معلم، احلى قناعين. اوب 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 حلو ولك حلو. يلا يا جميل نضرب. okay كم وصلنا هون معلم هيك؟ okay هون صار عندنا 5. هون لازم اوي والله لازمنا 5. اوي لازمنا كثير معلم، لازمنا كثير يا شباب، لازمنا كثير. يلا يا معلم. صراحة ما كنت بعرف كم عندنا كم جوهر كان عندي، لازم ارجع لما اصور خلص باخر تصوير لازم اشوف كم عندي من جواهر. صراحة انا ناسي احضر سماعات. okay ايوه يلا اوبا متوارك مرة ثانية. بدنا قناع ولو. يا جميل ايوه يا جميل. اوب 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 اوب. Damn bro. هاي اوه لو لو تتقنيع يا شباب. يا سلام. ها هيك بلش الوضع يصير باللوز. حلو حلو حلو. كم صار عندنا هون؟ عندنا صار 8 هون 6. ايه يلا يلا روح يلا يا معلم. اوبا اوبا اوب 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 اوب. على حجر من هون يا معلم. نعم من هون. يلا بدنا قناع كمان. ها كل ضرب. لا اقنعة ما بدنا احجار، احجار ما بدي معلم، انا بدي اقنعة. الله الله يخلي لي اياك، الله يخلي لي اياك. بدنا قناع. اها بدنا قناع، قناع قناع يا ولد، احلى قناع. okay طول بالك كم صار عندنا هون؟ 5 10. هون صرنا امنا الاثنين، لازمنا 8 هون. هلا هون ولازمنا هون كمان 8. yep هون لازمنا 8 كمان. يلا روح. ايوه جميل. يلا القناع معلم، بدنا قناع، قناع بلو. يلا بدنا قناع. ايوه قناع يا معلم. نحرق ابو الحاضر معلم، ما في مزح. اليوم معلم الحاضر رح نحرقها حرق حرق معلم بحياتك ماشي. قول لي اوبا، لا ما بدنا مشاركة، بدنا شوف كم حجر صار عندي. قول لي يا احلى قناع باللوز، يا احلى قناع باللوز. ايوه حجر. والله شباب بدي اخذ استراحة يا شباب وارجع اكمل تصوير، تعبت. يلا يا ول. ايوه حلو، يلا يا معلم اضرب. ايوه يا سلام، روح يا معلم. ايوه كمل ليشوف. طبعا اخذت استراحة ما رجعت. ايوه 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 يا معلم طير. يلا بدنا القناعات، ها لازم نشوف، لازم نشوف القناعات الثانية كم وصلنا. بس رح رح اخلي كم قناع عندي معلم، هيك بحب اخلي قناع هيك الذكريات. هون صار نشوف كم صار عندنا هون معلم. 13 9، والله مطولين مطولين قصة معلم. يلا روح روح بشريك. ايوه اضرب اضرب يا جدك. ما بدها تمساح، سبحان الله ما بطلع تمساح، انا ما بدي تمساح بطلع تمساح، ما بدي تمساح معلم، انا ما بدي تمساح، انا ما بدي تمساح، انا بدي هدول. ها ها اوه هي حلوة. روح روح يلا يا معلم اديله اديله. ايوه ايوه كم وصلنا هون معلم؟ ايوه هي 14، قربنا قربت. رح نعمل لكم شوف شوف، بتحبوا نعمل الجزء الثاني هذا المقطع نجرب فيها كل السكنات اللي جبناهم وكل الاشياء اللي حصلناها عليهم وكل الاسلحة. بس نص هذا المقطع القريب معلم، عن جد شباب عن جد يعني، ها ما بطلب منكم كثير. okay 5000 like، روح 5000 like نعمل تجربه للباقي معلم. نجرب الاشياء، الاسلحة، ال AK اللوز. ايوه وب وب وب. اصبر شوف هسه عن 16. okay هون صار عن 13. okay 8 8. حلو حلو حلو. يلا قربت، لازمنا هلا، لازمنا قربنا، ها قربنا. حلو هالاقنعه هيك معلم. يلا بقينا قناع لل AK، قناع ال AK معلم. كم صار عندنا؟ والله صار عندنا كثير هدول معلم، 16. ايوه يلا بقينا اثنين من هون وواحد من هون، اثنين من هون. يلا ولو يلا يا جدك. ايوه هاي واحد. ايوه ايوه جميل اديله. لا بدنا قناع خلص بس، بدنا قناع معلم. ايوه حلو، هي صار امنا امنا ال AK يات معلم. والان ايوه بقينا قناع واحد معلم هون وخالصه معلم، وخالصه قناع واحد معلم تبع هذيك الحاضنة. حلو يا جميل. لا خلص معلم بدنا قناع واحد، الله يرضى عليك. خلص شوف ما عاد يعطوني قناع هذاك، ما بدي حجر. ايوه ما بدي حجر، ما بدي هالقناع خلص، ما عاد بدي ال AK يات معلم خلص. جبناهم كلهم معلم خلص. واحد قناع الثاني معلم. ايوه لا خلص اعطوني خلص ما بدي AK. ها يعني عليك واحدة ليك معلم اخيرا يا جدة. خلص معلم هون جبنا كل شيء معلم، امورنا طيبة. يا سلام عليك. بس عندنا هون كثير شغلات معلم، والله لا نجيب هدول كمان معلم فرد مرة. تعالوا نجيبها معلم لانه يعني قربنا وقربنا. اصبر شوي، ما بدنا ما بدنا نجيب، نعمل هيك، ما بدنا نفتحهم. ونعمل هيك، نجيب هذا كمان. ايوه ايوه حلو حلو، هدول جبنا كلياتهم هدول باللوز. okay نبلش بهذا معلم. هذا شوف في فيديو 2 ساعة تحميل. ومعلم انا اشكالهم صراحة يعني اشكالهم نارية هيك يعني صراحة بيعجبوني كثير. قديمات كمان. هذا الاحمر هذا اقوى شيء بالنسبة لي صراحة. هذا معلم هذا ال AK مثل ايام زمان، AK لما كانوا تبع ايام زمان ال SCAR وما SCAR. هي جبناهم كلياتهم معلم، امورنا طيبة، امورنا very باللوز. حلو، هي حرقنا ابو ال AK يات كمان. نجيب هال skin. اوه شباب، هدول انا شاكك انه ما ممكن يرجعوا مرة ثانية، فهمتوا علي شو؟ صراحة انا عشان هيك قلت لحالي يلا لازم نجيبهم معلم. بل ممكن يرجعوا نادرات مثل ايام زمان وكل شيء معلم. okay جيب كمان هذا، يا سلام، هذا شيء معلم. حرقنا ابو الحاضنة معلم. okay okay باللوز باللوز. لك ثواني انا فكرت ما عندي ال skin. اوه باقي لنا، اوه والله طلع باقينا يا شباب، ما لاحظت على تحت. هذول جبناهم كلياتهم باللوز. لازمنا كمان 3 اقنعة من هذوليك، لازم نكمل عليهم معلم. مو هيك مو هيك، هي جبنا. والله كفو والله كفو والله كفو والله كفو، طلع لي حجرين معلم. اوبا يا سلام، Free Fire باللوز معلم. شوف والله كملت معلم معنا. حلو مملوك. ولا هنا صار في lag ولا شو؟ ايه لك يا جدك قلت حالي شو عم يصير هون؟ هيك جبنا كل شيء، امورنا طيبة، امورنا طيبة باللوز. okay يا طيبين، امورنا الان معلم شيء تمام التمام. حرقنا ابو الحاضنة معلم، ما في شيء ما خليناه وما حرقناه معلم، اشي باللوز. so اعزائي الكرام، هيك بيكون انتهى مقطعنا لليوم. اذا بدكم نعمل جزء ثاني ونجرب فيه كل شيء، اكتبوا لنا بالتعليقات معلم، نوصل 5000 like ونكمل نبلش نجربهم كلياتهم. okay حبايبي، ان شاء الله استمتعتوا معنا بهذا المقطع. اتمنى لكم يوم سعيد، اشوفكم على خير، السلام عليكم.